محافظة، لا تقول محافظة. لا تقول محافظة، مد ايدك يصيح، تنزل بالسجن تنزل بالسجن. بعد لا لا طم وياي، طم وياي، كلامك وياي هنا برا على مدير. راتبي قاطعين، انا موظف لا تقاطعين راتبي يلا. ما اجي باكر هسه هسه ماكو هسه هسه ما اهدى ما اهدى ما اقعد ما اقعد ما اقعد ليش قاطعين راتبي؟ المصيبة هي هاي مصيبة مصيبة. من قطع راتبك؟ هم وينهم هم؟ ليش مخليهم جوا؟ هم جوا وانتم تدرون. والله عظيم. بعد شو تسوي؟ خلي يسولف براحته. قاعد بالايجار انا ليش قطعوا راتبي؟ ليش؟ عمي مو عليك ما اهدى ما اهدى ما اهدى ما له علاقة بالعقيد، ما له علاقة بالعقيد، ما له علاقة بالعقيد، ما له علاقة بالعقيد. حقه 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 لعد هو حقه، اي حقه ما بصيح عليه. لا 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 حقه. ليش ما صور؟ من وقف ما لك شغله بيه، هو شبه معوق حتى لو كل شيء يسولف كل شيء يسولف ما لك حق انت تحاسبه. من 40 اسبوع ما له حق هو اصور اني. يصور برا مو يصور. اي لا انا اصور. اصور هنا. خليه براحته خليه براحته. اروح لك فدوه هذا خليه براحته يسولف. ناس لا تسمع ولا تحكي، قاعد بالايجار حالي الضيف حالي، ليش تقطع راتبي؟ ايش بدري ابو بغداد لا ما ترفع اسمي؟ ايش بدري؟ ايش بدري؟ خليه يسولف براحته وعوفه. ايش بدري ابو بغداد لا ما هو يرفع اسمي من داله، ليش؟ ليش ليش؟ الله يرضاه؟ الله يرضاه؟ الصبح من الدائرة مفتوحة، الصبح الصبح مفتوحة الدائرة وراحوا يضربوا فجأة احصل عليهم. ليش ما اصور؟ اصور هو هذا الواقع. صار واحد انا على ابوه واحد الشرب مالتهم. راتبك يجيك، وقت يجيني؟ وكيل انقطاع وطار غيري، الطار جاء الطار قال لها 250 300 وتزرع مسجلها باسم غير رفع اسم. يرفع اسم ذاك ما يعوضني. ولكم لا تطلع عليكم.